ما قدمنا وعلمنا ما قدمنا قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإله إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد وأبا أحد من رجالكم ولكن رسول وخاتم النبيين وعلى كل شيء عليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والميراث والبراءة والألم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوص في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس موطن مطهر منور في البهد والهد شمس الضوء بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كفير الورى مصباح الظلم جميل الشيء شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والميراج سفره وسدرة منتهى مقامه سبق بقوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المسلمين أنيس الغالبين رحمة للعالمين رحمة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين سبق بقوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا بابا صاحب أبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله أسرت جميع وساله صلوا عليه وعلى وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مدين الجود والكرم وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم ساقني الحب كاسة الوصال فقلت لخمرة لحم الدار سألت وما شهد لنهر في قوس الفهيم
وهمة بسكرات بين موالي فقلت رسالة الأخطاب لم بهالي وادخلوا أنتم رجالي وهم واشرب وأنتم جنود فاسك القوم بالواف ملاني شربتم فضلت من بعد سقي ولا نلكم علوم باتساني مقامكم الأولى جمن ولكن مقامي فوقكم ما زال آلي أنا في حضرة القريب وحدي يصرفنا واسم ذو الجلال على البات وأصحاب كل شيخ ومن كافي رجاله بلساني كساني إلا بتراز يزمن وكيلان في ذرات بسم الله الرحمن الرحيم يا شيخ سيد عبد القادر الجيلاني شاء الله أغسني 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 بإذن الله مدرك في سبيل الله هما محتاج تو حاجة روا يا غوث أعظم سيدا या गौसे आजम सईदा इमदाद कुन अजरन जो गम आज़ाद कुन दर दीन दुनिया शाद कुन या गौसे आजम दस्तगीर या गौसे आजम दस्तगीर या गौसे आजम दस्तगीर हमा महताज तू हाजत रवा या गौसे आजम सईदा या गौसे आजम सईदा तेरा पीर मेरा पीर दस्तगीर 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 औज़ु बिल्लाहि